برافو. Excellent job. برافو، برافو. شو حبايبي، شو ان شاء الله بيضت لكم وجهكم. Excellent. Chapeau. Chapeau. احلى اساتذة بالعالم، بالعالم. تفضل. وانت احلى تلميذ، تفضل. شكرا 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 شكرا، كنت على ذوقكم ما تقولوا لي. Excellent. احلى اساتذة، بحبكم. اليوم بدنا نتعلم الكلمة الثالثة. ثالث كلمة؟ إيه نعم. على راسي. اللي هي لبنان. صعب شوي بس ماشي الحال، متعلمها، علموني. شوي شوي، هي ثلاثة syllabes. لا با نون. با لا نون. لبنان. لبنان. لا. مش لي، لا. لبنان. لا لا، لبنان. بلنان. لا. شو بلنان؟ لبنان. لبنان. Excellent, excellent. لبنان. Excellent. عيدها كذا مرة ورا بعضها. لبنان، لبنان. لا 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 لا. لا، عم بيقول لبنان. لا. لا مش لبن، هي لبنان. ليه؟ ليه؟ لبنان. Excellent. لبنان، لبنان. هلا بدنا نزيدها لهالكلمة على الكلمتين اللي استعملتهم بالماراثون ليصير عنا جملة. This is Lebanon. This is اللي قلتها. ايه اللي قلتها. وكانت على ذوقكم. بتجنن. حسيت حالي بدك مرتاح. تزيد عليها لبنان. This is Please. This is لحاله. This is لا. لبنان. Excellent, excellent. برافو برافو. بدك تعيدها ثلاث مرات ورا بعضهم، اربع مرات لحتى تحفظها. This is Lebanon. This is Lebanon. This is Lebanon. This لا، لبنان. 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 مش لبن، لبنان. لبنان. إيه. بس كلها صعبة. معلش بدك تركز. This is لبنان. برافو شيخ سعد، برافو شيخ سعد. يلا هلا بعد شوي بحاسبكم.